مش انت اللي خربتها، اصلح لك انا ليه؟ لا انا ما اصلحلكش، انا اصلح بلدي وابني بلدي وابني لشبابي في الدول المتقدمة. حد يديك 300 مليار دولار تصلح بلدك؟ مش انت اللي كسرتها، مش انت اللي خربتها.